السياره ضربتها بجريه دابا شويه ما صورتش حيت كنت كنجري. بارساروس كاملين شفتوا الفيديو الاخرانيه اللي لحت في اليوتيوب مع الدياب في الغابه الملعونه. سير تابعني شي لعيبه من تما سير راني لحيت خلعتو عليا. خوكم السناب انتم كما كتشوفوا مازال حي. كون مت كون راه الفيديو كاع ما طلعت كاع في اليوتيوب وما لقيتو الكاميرا حتى 2025 في الغابه ودرتو عليا روبورتاج وكذا. صايب شي كابان هنايا ولكن راه غيقهرني البرد. غنريح هنا بالليل يقهرني البرد. شحال من واحد سولني على الجزء الثاني ديال الفيديو. كما شفتوا في الفيديو ديال الغابه الملعونه الفيديو تقطعات بروسك حيت ما نكذبش عليكم الى من ديك البارتيه ما بقاش كنصور وعليها جيت ندير واحد التوضيحات هنايا في هذا الفيديو. قبل ما نعاود لكم شنو طرا من مور ما تقطعات الكاميرا بغيت نفسر لكم شحال من مرحله اللي دزت من هذيك الليله. اول حاجه دزت من واحد الاكتئاب ما نعاودش لكم، واحد الديبرسيون، كنت مديبريمي سيمانه كامله كاعي ساخط على الوضعيه. خرجت باش نبدل الجو في الغابه حسيت براحتي والبلان اللي طرا مع هزيت الكاميرا وبديت كنفلوغي. انا غادي كنفلوغي بحال هكا ما ديتهاش في الطريق فهمتيني، بقيت غادي ساهي تما فين دخلت عمقت في الغابه تما فين دارت بيا. بقيت غادي معمق قلت البلاصه ما فيهاش الريزو، الجي بي اس ما كاينش وما ديت ما جبت. نسيت بان كاينه بوصله في لي زابليكاسيون وما حاولتش كاع ندخل ليها مع التدهشيره والخلعه في الغابه. المهم عرفتي باش شفتوا ديك الفيديو شحال من واحد تخلع عليا من العائله. خوادري عيط ليا مخلوع قال لي فين كنت يا مسخوط اش كنتي دير في ديك الغابه جداك تمشي. الوالد حتى هو عيط مخلوع ديال بصح صافي كشاف ولدو كان غيتفرس. وما نعاودش لكم المدام ماريا على الصباح بعدا اول حاجه هي الاولى اللي حلات لي الباب باش وصلت مع الصباح. Muchas veces nosotros no le mostramos lo que nos pasa, nosotros ya se nos han dañado materiales, nos hemos caído, nos ha pasado cosas. Él no quería que yo fuera por lo peligroso y la verdad yo empecé a llamarlo y no entraban las llamadas. Son tantas cosas que uno le viene que le habrá pasado, que estará haciendo, estará bien. وصلت مع جويه 7:30 ديال الصباح واحد الحاله لا يورثى لها. حوايجي موسخين مغيصين ومدهشر وجهي صفر. مع الحلات الباب تلاحيت عليها صافي عرفت بان قضيه كانت خطر حيت الليل كامل وهي مهوله عليا، الليل كامل وهي مخلوعه ما كاينش الريزو. Que Dios mío, cuando lo vi que él llegó en la mañana y me abrazó, mi alma volvió al cuerpo. De verdad que fue horrible sentir ese pánico, o sea, imaginarme tantas cosas. Él llegó blanco, entendí que le había pasado algo, más no sabía. Cuando él empezó a explicarme, yo no, o sea, no podía creer. Y cuando me mostró las imágenes, yo dije, Dios estaba con usted ese día, Dios estaba ahí acompañándolo, cuidándolo. امبوسيبل نجاوبها في التليفون، امبوسيبل. كانت كتعيط ليا الليل كامل وهي كتعيط. الريزو والو كما شفتوا في الفيديو. ما شفتش كيبان لكم مزيان هنايا ولكن راه ما كاين حتى شي شرطه ديال الريزو. ما كاين لا ريزو لا 4 جي لا 3 جي لا والو، ما كاين لا انترنت لا والو. المهم تخلعات عليا قلقات عليا مزيان على هاد اللقطه وقالت لي ما تعاودش تبقى تمشي دير مغامرات بحال هكا. من الناس اللي تخلعوا عليا بزاف، تخلعوا عليا الاصدقاء ديالي. شحال من صديق ديالي عيط ليا في التليفون شافوا الفيديو مع عيطوا لي في التليفون قالوا لي واش مزيان واش ما طرالك والو واش مازال حي. شحال من صديق ديالي الدراري اللي كنعرف الاصدقاء ديال الطفوله ولا من الاصدقاء ديال اليوتيوب. شحال من يوتيوبر عيط ليا صيفط ليا ميساج في واتساب قال لي واش لاباس. السناب كيخاطر براسو بالجد وهذا الشيء كامل كيديروا على ودكم نتوما. والسناب واحد الشخص اللي عرفتو من داي وان من نهار بدا اليوتيوب كيخاطر براسو، كيقدم واحد الكونتوني اللي مفرقع، المونتاج ديالو مفرقع، كيتقاتل. مهدي اللي عنده واحد الكونتوني اللي هو زوين بزاف. كان مؤخرا نهضر معايا كان طاح في ديبرسيون، كان قال لي غادي نصور واحد الفيديو. باش خرج صور الفيديو انا فريمون تخلعت عليه حيت دخل لواحد الغابه خاطر براسو باش يوريكم بزاف ديال الحوايج اللي الاخر ما يقدرش يديرهم. صوروا معايا لا فامي خرجوا ليه الدياب في ديك الليل، تلف في ديك الغابه وبزاف ديال الحوايج فريمون انا تخلعت عليه. خويا مهدي لوك اللي شفت راه شي حاجه في شكال صراحه. ملي يخرجوا لك هذوك الدياب بحال هكاك راه شي حاجه في شكل. اخويا رد البال راسك بزاف، راه مشيتي غامرتي بزاف في هاد اللقطه هادي والحمد لله راه خرجتي سالم ياك. واه تهلا ليا في راسك. كلشي كيديروا من جيبو، ما كياخذ لا من يوتيوب لا من هذا لا من هذا، كلشي كيديروا هو. تعاونوا معاه ماشي بغرض انه بغى الفيوز ولا كيخاطر براسو وما كاينش فيدباك. المهم نتمنى انكم توليو تفاعلوا معاه شويه، راه كيدير هادشي مقلبو كيدير هادشي كله على ودكم. البارسيروس التفاعل لا فامي طايح بزاف. خصنا
كاملين نديرو يد في يد باش نحاربوا التفاهه ونتعاونوا مع الناس اللي فريمون كتخدم فيديوهات نقيين. خويا مهدي مؤخرا كان بغى يحبس يوتيوب وانا ما اتفقتش معاه، كنت هضرت معاه، اتصلت بيه وهضرت معاه، قلت لي خويا مهدي غير فكر مزيان كمل. مهدي كيدير بزاف ديال المغامرات، كيخرج كيسافر كيبين بزاف ديال الحوايج. من هذا المنبر من ليكوادور كنقول خويا مهدي ما تحبسش يوتيوب، كمل الفيديوهات ديالك واعرين. بارطاجيو ليه او ماكس حتى هو راه كيعطيكم الخدمه او ماكس، وراه انا كنكون بيهايند ذا سين، كنشوف كلشي ديما كيوقع ليه مشاكل بلانات، ومع ذلك كيبقى باش يعطيكم نتوما واحد الكونتوني اللي زوين. الحمد لله. نتوما كما كتشوفوا خوكم سناب مازال حي، ما طرا ليا والو غير الخلعه. الان مازال مدهشر باش كنغمض عيني، مازال كنعاود نشوف شي لقطات ديال ديك الغابه باش تلفت وما عرفتش الخرجه. هذيك هي الوقيته اللي كنت مخلوع فيها. من مور ديك الوقيته بدا يطيح الظلام، كان خصني نصوفي. شنو طرا؟ ديفلوبيت واحد لو سونس ديال لا سورفي. اي واحد كيديفلوبي واحد السونس ديال لا سورفي صافي كتمشي الخلعه ديك الساعات خصك تصوفي. وليت كنتمشى في الغابه في الظلام وسط الشجر بحال اللي كنت سارع في المدينه وسط النهار. هذاك لاستانت سورفي راه عند اي واحد فيكم. كلكم كتسناو البارتيه اللي غنهضر فيها على الاخر ديال الفيديو. شنو طرا من مور ما الكاميرا طفات؟ تما فين بدات السورفي ديال بصح. بقيت مدابز معاهم، انا كنجري وكنحبس حيت عارف راسي ما خصنيش نجري بزاف، وكندور ليهم عاوتاني كنعطيهم فاس كنواجههم، عاوتاني كنجري وانا غادي بحال هكاك غادي الليل كامل. واحد الوقيته قلبت الكاميرا معكم شفتو، كان عندي واحد التريبي ديال الكاميرا هو اللي كان معايا، دونك هزيت الكاميرا بالمقلوب وبقيت كنشير قلبت الكاميرا، شديت الكاميرا كانت عندي هنايا، دونك التريبي حديده ديال بصح، تريبي سوليد من دوك القدام هو اللي بقيت كنطاكي به. واحد الوقيته كاع راه ضربت شي واحد لهنايا قنفتو الكاميرا، الميكرو ديال الكاميرا طرطق ليا، دونك الميكرو بقى مدلي، صدقت عاوتاني شاد الميكرو، روينا حاله ديال بصح. بقيت مشانق معاهم، هما غاديين فهمتيني، هما كيهجموا عليا، كنحاول نضرب كنغوت، كيرجعوا باللور، اون فوا كيرجعوا باللور مزيان عاوتاني كنكمل طريقي. النهار بدا يطلع، حبسوا ما بقاوش كيتبعوني. دابا تقريبا واحد ربع ساعه كنت خرجت لواحد الطريق، اودي ماتيريال تهرس ليا السيبور ديال الكاميرا، السيبور ديال الميكرو دابا لقيتوني غير شادو، حيدت البي نتوما كما كتشوفوا تهرس، خليها الله وصافي. حالتي حاله، خاصني ندخل بحالي دابا نلقى الطريق فين ندخل. هاد الليله اللي دوزت ما تبغيها حتى العدوك، والله ما تبغيها حتى العدوك. الله يستر وصافي. دازت عليا الدكاكه هاد الليله، والله دازت عليا الدكاكه. بارساروس الحاجه الوحيده اللي صوفاتني هي باش كنت عايش في المغرب شحال هادي مولف مع الكلاب. كانت عندنا واحد الدار في مولي بوسلهام، الدار كانت عندنا معزوله على المدينه، كان خصنا نتمشاو شي كيلومتر ونص 2 كيلومتر في الخلا، والدار كانت في واحد لوتيسمون جديد جات على الغابه، وكان كنتمشاو في الظلام عامره بالكلاب مصوفجين، وانا مولف بالكلاب ديال المدينه اللي مصوفجين فهمتيني. كتحني غير تهز حجره كيعلقوا حيت مولفين بالضرب، ولكن دوك الكلاب ديال مولاي بوسلهام كانوا مصوفجين ديال بصح فريمون كانوا خطر. كنا كندابزو معاهم ديما باش تمشي تسخر بالليل، تمشي تسخر مع جوايز 7 ديال العشيه 8 ديال العشيه، كترجع مدابز معضوض ولا شي لعيبه. كنت مولف مع الكلاب. شي 2 ولا 3 سيمانات قبل العيد كنت مشيت مع الوالد لواحد العروبيه باش نتقداو الحواله ما بينا ما علينا. انا كنت مازال صغير، الوالد مشى اش كيسميوه كيهضر مع الناس تما، وانا بغيت نتحرك، كنتمشى وكانوا شي كلاب ناعسين شي 6 ولا 7 مابقيتش عاقل شحال كانوا، ولكن كانوا كلاب بزايد، كانوا مجبدين كاملين قاهراهم الشمس. دزت بحال هكا دخلت وسط منهم وما ينوضوا كيغوتوا ناري. تما انا علقت، مازال ناقل كان عندي واحد الدري ديال العسكر كله تقطع حتى هو، علقت تعكلت طحت، وبقاو كيعضوا فيا في الحوايج وعضوني هنايا في الموليه. دابا الحمد لله صافا ما بقات لا سيكاتريس لا والو. كتكون كدوز من هذه المرحله هذه نورمالمون كتولي عندك فوبيا بحال اللي ولفت على الكلاب. وهنايا باش دوروني الدياب في الغابه اعتبرتهم بحال الكلاب ديال مولاي بوسلام فهمتيني، ما قدرتش داك الخطر ديال الدياب ما كانش عندي في بالي. وانا باش جاو هجموا عليا اعتبرتهم بحال الكلاب فهمتيني. غا هو الكباري كان شويه مبدل، داك اللعيبات اللي تعلمت باش كنت في المغرب هما اللي استعملت فهمتيني. حاولت نهز الحجر واخا ما كاينش الحجر هنايا، حاولت نهز الحجر، حاولت نصوفي فهمتيني. بارساروس هنايا غنختموا هذا الفيديو. كنشكركم كاملين على التفاعل، وفي نفس الوقت مقلق عليكم وبقى فيا الحال. علاش؟ حيت تفاعلتوا مع هاد لا فيديو اللي كنت غنموت، اللي شفت فيها الموت، عاد تفاعلتوا. تخرج واحد الطريق ناسيونال
واقيلا ما كيخرجوش ليها ولا ما عرفت، كان الضو هادشي اللي كاين. الحمد لله على سلامتنا.